السلام عليكم، انا نجلة. اهلا بيكم في قناتي ماما ورودي في المطبخ. ان شاء الله النهارده هنعمل خيار المخلل السريع. هجيب كميه الخيار اللي انا عايزاها، افتحها زي ما انتم شايفين كده واحطها في برطمان. دلوقتي هحطها ورصها بقى بعد ما اقطعها، بعد ما اعملها بالسكينه هحطها في برطمان زي ما انتم شايفين كده ورصهم جوه برطمان لغاية ما اخلص الكمية كلها وابتدي اعمل المحلول الملح الخاص بيها. عبارة عن ايه؟ عن كوباية مية مغلية زي ما انتم شايفين كده سخنة. كل كوباية ليها معلقة ملح او معلقة ونص ملح. انا بحط بصراحة 3 كوبايات، حطيت عليهم 4 معالق ملح ومعلقة سكر وعصرة 2 ليمونة. حطيت الملح بتاعي اهو، عبارة عن 4 معالق ملح خشن ومعلقة سكر هنحطها اهو. حطينا معلقة السكر ليه؟ احنا بنحط معلقة السكر علشان بيخلي الخيار يقرمش. هو دي يعني ايه بقى التركة بتاعة التخليل الخيار المقرمش الجميل. طبعا هنحط بقى ليمونتين نعصرهم برضو على المحلول الملح ده زي ما انتم شايفين. شوية خل، معلقتين كده مش كتير، زي ما انتم شايفين كده شوية دول على محلول المية اللي احنا عملناه. نقلب كويس، ندوب الملح بالسكر بالليمون بالخل وابتدي افضيه في البرطمان اللي انا رصيته. البرطمان احط فيه 4 فصوص ثوم وحطيت معاه قرنين فلفل زي ما انتم شايفين كده. ابتدي بقى ايه، احط المية السخنة، يعني انا غلياها في البويلر وحطيت عليها كل المحتويات اللي احنا قلناها. ده بقى ليه حطيته سخن؟ ده اسمه بقى ايه؟ الخيار السريع، المخلل السريع. تحفة. بعد 5 ايام بالظبط تاكلوه وفي منتهى الجمال. زي ما انتم شايفين المية نازلة كده سخنة ازاي. اغطيه كويس، كمية المية تغطي الخيار. زي ما انتم شايفين كده اهو. في شوية ملح كده فايضين في الطبق، هنزلهم برضو كده بمعلقة عادي، مش هيحصل حاجة لو هم نزلوا كده من غير ما يكونوا دابوا. الخيار السريع ده بناكله بعد 5 ايام بالظبط. تحفة تحفة يا جماعة، طعمه جميل جدا جدا. وعلى فكرة احنا ممكن بعد ما 5 ايام او 6 ايام زي ما انتوا حابين تسيبوه، ممكن تفضوه في علبة وتحطوه في التلاجة عادي، يعني مش هيحصل اي حاجة. انت شايفين اهو، ده شكل البرطمان بتاعنا. يا رب شكله يعجبكم. ورجعنا مع بعض بعد 5 ايام من تخليل الخيار. وده الخيار بتاعنا بعد ما خليته بعد 5 ايام. اسمه الخيار السريع، يعني انا تخليل سريع. طبعا هتشوفوه في الفيديو كان معمول ازاي. انا دلوقتي هفضيه كده، هنزله كده بالراحه وهحطه بقى في التلاجة. خلاص هو استوى خلاص كده، انا ايه مش عايزاه بره تاني. هحطه في علبة كده في التلاجة كده اهو زي ما انتم شايفين. ده شكله بعد التخليل. وهوريكم بقى ايه، شايفين سامعين القطمة الحلوة دي بقى بسبب معلقة السكر الحلوة اللي احنا حطيناها على محلول الملح، هي اللي بتدي الخشولة دي. سامعين طعمه تحفة تحفة تحفة، ما اقولكوش عامل ازاي. اتمنى ان انتوا تجربوه
تقولوا لي في الكومنتات لما تعملوه عجبكم ولا ايه.